الهجوم تاع 20 اوت تاع شمال القسنطيني، علينا ان نعطيه الحجم نتاعو. انت سمعت الاستاذ زغيدي في الخاتمة اعطى الوصيه نتاع زيغود، واش يقول فيها؟ هذا شعب، شعب عظيم، التزامه بلا حدود واستعداده دائم، بحاجة الى قيادة تستحقه، ça veut dire تكون في مستواه. وحنا اليوم ان شاء الله نكونوا في نفس الطريق، لان لما نتكلموا على 55 داروها شكون؟ ابناء المنظمة الخاصه، المنظمة الخاصة التي انشئت سنتين بعد الانتفاضة تاع 45. وحنا اليوم تقريبا ممكن رانا في نفس السياق. الحراك تاع 2019، وعندك اليوم المجلس الشعبي الوطني نتاع 2021. من اين اتوا هذا المنتخبين؟ هذو خرجوا من هذاك، من صلب الحراك. اولا العقيد حسن غرابي من خيرة أبناء هذا الوطن، العقيد حسن غرابي من النخبة المثقفة تاع هذا الوطن. العقيد حسن غرابي رحمة الله عليه من أكثر الإطارات الالتزام ونزاهة وإخلاص. هذا هو العقيد غرابي في عدة جمل.